بسم الله الرحمن الرحيم. الله ارحمنا يا رب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الله أكبر. الله بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أحسنت. صدق الله العظيم. الفاتحة. أحسنت. ما شاء الله.